السنة الماضية بدأنا طريق الإي سبورتس مع بطولة سترايك أريبيا، وشفنا المواهب والأداء العالي اللي قدمته منطقتنا. وعدناكم السنة الماضية إنه هذه البطولة هي البداية بس، وأنا اليوم جاي أعلن بشكل رسمي استمرارية البطولة اللي بدأناها مع بعض. البطولة هاي السنة رح تفتح المجال لأفضل الفرق إنها توصل أعلى قدراتها وتحصل على فرصة إنها تنافس على مستوى عالمي وتكون جزء من الفالورنت تشامبيونز تور. أنا طارق الكفيري من فريق رايت جيمز وهذه سترايك أريبيا. بطولة سترايك أريبيا هاي السنة رح تكون مقسومة لقسمين رئيسيين، سترايك أريبيا تشامبيونشيب وسترايك أريبيا ليج. الهدف هاي السنة إنه نعطي فرصة لأكبر عدد ممكن من الفرق إنها تثبت نفسها وتخوض تجربة إنها تكون ضمن بطولة إي سبورتس رسمية وجزء من حدث عالمي. سترايك أريبيا تشامبيونشيب رح تنعمل على موسمين، سترايك أريبيا ليج رح تكون عبارة عن 3 مواسم متصلة ببعضها بنظام النقاط. بعد انتهاء هذول القسمين رح يتأهل عندنا 8 فرق لنهائيات سترايك أريبيا، ومن هناك فريق واحد رح يكون بطل المنطقة ويمثلها في الفالورنت تشامبيونز تور لاست تشانس كواليفايرز في أوروبا. خلينا ناخذهم واحدة واحدة ونحكي عنهم. رح تمتد سترايك أريبيا تشامبيونشيب على موسمين منفصلين، والتسجيل بيفتح في بداية كل موسم. التسجيل للموسم الأول فتح ورح يكون مقسم مثل السنة الماضية لثلاث مناطق: الخليج العربي زائد العراق، بلاد الشام ومصر، وشمال افريقيا. في نهاية كل موسم من الموسمين اللي عندنا رح يتأهل 3 فرق لنهائيات سترايك أريبيا. البطولة في الموسم الأول رح تكون على مرحلتين. المرحلة الأولى نظام المجموعات بتضم 16 مجموعة، وكل مجموعة فيها 8 فرق رح تتواجه بنظام السنجل راوند روبن بست اوف 3. أفضل فريقين من كل مجموعة رح يتوجهوا على المرحلة الثانية ويتواجهوا في نظام المجموعات. المرحلة الثانية راح تكون 8 مجموعات، كل مجموعة فيها 4 فرق، وراح تكون البطولة سنجل راوند روبن بست اوف 3. ومن هناك فريق واحد فقط من كل مجموعة راح يتأهل للمرحلة النهائية بمجموع 8 فرق. في المرحلة النهائية البطولة راح تكون إقصاء ثنائي أو دبل إليمينيشن بست اوف 3 لكل المباريات ما عدا النهائيات بست اوف 5. الفرق اللي بتتأهل أو بتفوز في أي من الموسمين في سترايك أريبيا تشامبيونشيب غير مسموح لها إنها تشارك بأي موسم ثاني من سترايك أريبيا عامة، ولازم تنتظر النهائي. مثال: إذا فريق إكس فاز بالموسم الأول بسترايك أريبيا تشامبيونشيب، الفريق ولاعبينه غير مسموح لهم إنهم يشاركوا بالموسم الثاني أو بسترايك أريبيا ليج. أعطيكم سترايك أريبيا تشامبيونشيب باختصار: موسمين، 3 مناطق، مجموع 6 فرق بتأهلوا على النهائي. سترايك أريبيا ليج رح تكون مختلفة شوي عن التشامبيونشيب. رح يكون عندنا 3 مواسم، وهاي المواسم متصلة ببعضها بنظام النقاط، وكل موسم رح يعطي نقاط لأعلى 8 فرق فيه. رح يكون عندنا منطقتين بالسترايك أريبيا ليج بدل 3. رح ندمج بلاد الشام ومصر مع شمال افريقيا علشان يكونوا منطقة واحدة، والخليج والعراق رح يكونوا بمنطقة لحال. رح يتأهل فريق واحد من كل منطقة في نهائيات السترايك أريبيا ليج بمجموع فريقين لنهائيات السترايك أريبيا. للتوضيح، الفرق اللي بتشارك بسترايك أريبيا ليج وبتفوز تقدر انها تكمل وتسجل بالموسم اللي بعدها. يعني اذا بتفوز بالسترايك أريبيا ليج تقدر تسجل مرة ثانية، بس اذا بتفوز بالتشامبيونشيب ما بتقدر. اعطيكم المختصر: 3 مواسم، منطقتين، ومجموع فريقين بتأهلوا للنهائي. النهائيات راح تضم 8 فرق، 6 فرق من السترايك أريبيا تشامبيونشيب وفريقين من السترايك أريبيا ليج. هذه الفرق راح تسافر علشان تواجه بعضها بفعالية في بلد معين راح يتم إعلانه على قنواتنا. الهدف منها إنه نتأكد من النزاهة التنافسية والكل يلعب على نفس البينج. بنوه وبأكد إنه راح نكون ملتزمين بقواعد السلامة لكوفيد 19 في هذا الحدث الخاص. بعد ما تنتهي المباريات فريق واحد فقط راح ينتصر ويتوج كبطل الوطن العربي، وراح يسافر على أوروبا بشهر 10 علشان يتواجه مع الفرق اللي وصلت اللاست تشانس كواليفايرز ليحققوا الهدف الأكبر، واللي هو فرصة المشاركة في الفي سي تي تشامبيونز في شهر ديسمبر. التسجيل الآن مفتوح للموسم الأول من سترايك أريبيا تشامبيونشيب من خلال منصة تورنمنت، وراح ينتهي ب30/3. هذا التاريخ قابل إنه يتغير أو يتمدد. راح ننزل معلومات أكثر عن كيفية التسجيل، علشان هيك خليكم متابعين. جهزوا فريقكم وسارعوا بالتسجيل، لأنه كل منطقة مسموح لها 128 فريق كحد أقصى مثل ما ذكرت. البث راح يكون أيام الخميس والجمعة والسبت ابتداء من 1 أبريل لحد 24 أبريل للمرحلة الأولى من بطولة سترايك أريبيا تشامبيونشيب.
رح تقدروا تشوفوا البث على قنواتنا تويتش وفيسبوك ويوتيوب اللي قدامكم على الشاشة. ورح تقدروا كمان تلاقوا جدول البث والأوقات على موقع البطولة strikearabia.playvalorant.com. بتمنى أني أكون شرحت لكم بشكل جيد عن بطولة سترايك أرابيا. بس للتذكير مرة ثانية، تابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، انستغرام وتويتر علشان تعرفوا آخر التفاصيل والتحديثات اللي بتخص هذه البطولة. مني ومن فريق رايت جيمز بتمنى لكم جميعا التوفيق. مع السلامة.